نعطيك آيات، 24 آية كاين في القرآن، شي آية ديال الرسل والأنبياء، غير الرسل، الزبور والتوراة والإنجيل والقرآن، وزيد وزيد، والو باغي تعيشوا. شحال بغيت تعيش انت اللي كتسب في الاسلام؟ انا ولد وجده مغربي، فهمت؟ الوالدة جزائري مسكين الله يرحمها، مغنيه، لا داعي بالذكر. انا ضد الملك محمد السادس. العبودية لله سبحانه وتعالى، نحن لا نعبد الا الله، لا نركع الا الله. oui انا عايش في باري، oui اللي بغى يعرف، oui عايش في باري، مغربي، الوالدة جزائرية، الحدود مستحدثة، ما يهمنيش. ماس الوالدة الله يرحمها مسكينه، مغنيه جزائرية، حامله البطاقة الجزائرية، الوالد مغربي حامل البطاقة مغربي. لحد الان المغرب ما بغاش يعطيني la nationalité مغربي. l'Algérie كتقول لك انت مغربي، الاخرى كتقول لك انت جزائري، je sais pas. بحال انا عايش في الضفة الغربية ديال القدس، والله ماني عارف. المهم اللي بغى يطلع على المسائل كنهضر هي دائما في سميتي، هاي نكتبها لكم، بن صفيه مسير. هذا هو اللي ديتو من هاد الكلاب ديال اللي كيهضر على الانسان. هاد الانسان اللي كيسب الله ما عارفش بلي الله، ما عارفش، خليه يسب. تاع اسمو دير سب الله تا الصباح، تا اسمو خاسر. اللي باغي يدخل هادي سميتي، اسمع ولدي ولا يسمعني كلشي، يسمع دي دار اسلام. ماشي ما تقدرش تحاربوه، تحارب الله ما تقدرش تحاربه. يسمع دي دار وتقتلوه كاع، تموت دقدقو، تحاربوا كاع، ولكن ما تذكرش الله على فمك. الا ما مبتليش في الامور ديال الله سبحانه وتعالى، ربي ما عطاكش، علاش تسب واحد مآمن بالله؟ واش كي العبادة ديال الاصنام؟ ربي نزل الانبياء والرسل، رحمه منه، رحمه منه. واش انت كتشوف الله؟ تشوف في يديك كيفاش كتمشى، كيفاش تموت، كيفاش تحيا. الله اكبر. علاش داك؟ واش داك انت الله؟ سب واحد، سب وحده، سب هذاك اللي شفرك، سب هذاك، ولكن مشيت الله ربي عطاك اليدين وعطاك، شوف غير الماء كتشريه ما نعرف دولار ولا franc ولا الاورو ولا، والله العظيم والله خوتي والله انا كيجيني bizarre هادشي. غير واحد ماشي عاقل هو اللي ما يفهمهاش. الكافر علاش انا نقول الكافر علاش كيكفر بالله؟ لان بغى ربي راسي واش بيه هذا؟ شكون اللي بعث علينا اليوم؟ مرحبا بك الوجدي. اولا دافع الاسلام وانت عايش في وسط المسلمين ما بغاوش يعطوك حتى الجنسية. شتي واش الزبل هذا اللي رانا فيه؟ كون جيت في بلاد الكفار يا وجدي وانت تخير الاسم تاعك، تخير اللقب، معزز مكرم في بلاد الكفار ولد القحبه اللي قاعدين تسب فيهم دركا. بصح كي عاد طحت في المسلمين يعفسوا عليك ويعيطوك يا ولد الهجاله يا ولد القحبه، ما كملنا ما كملناهم. 1 2 3 viva l'Algérie، و5 6 7 vive محمد السادس. ما تحشمش يا وجده، وما زلت تدافع عليهم. ما زلت تدافع. ماني نحترمك، انا محترمك اخويا، انا محترمك. انا نقول لك اطلع l'Europe يمدوا لك الكواغط، فهمتي؟ بس حتى كي باقي وسط المسلمين هذا يخراو عليك. هذا لا يعني اني ما نحترمكش. ما عليش، وحنا نسبوا الله، تقول تسبوا الله ومن بعد نسبوا الله. فهمناك تسالنا الله وحنا احرار فيه، تسالنا نسبوا الله. الله هذا تاعك برك وحدك، علاه انت اللي تنتربني عليه، خليه هو اللي يتدخل. انا نسب الله هو اللي يتحرك، وانت واش دخلك؟ انت ربي، انت هو ربي ولا رب كذا ما كانش، وخليه هو يتصرف معنا. انا اليوم مثلا نبلت على المصحف، اليوم كل يوم نقطع ورقة من المصحف ونبول عليها، خليه هو يتصرف معايا، خلي يجمد الدولة في زبي مثلا، فهمتي؟ ولا يجمد الخراء في ترمتي، لاني قاعد نمسح بالمصحف يوميا. علاه انتم اللي قاعدين تتدخلوا، وخلي الله يدير خدمته. ما علينا، انا نطلع عند الاخ ما عنده ما يقول. هذا الاخ وقاعد يتلو في واحد القرآن، الآية القرآنية سمعتيها بار، مش قاعد يتلي القرآن هذاك اللي يتلو فيه، ما نعرف منين جابو. يبان لي رسول جديد، يبان لي هذا رسول جديد. صبر المقدام الصبر. نقول المداخلة تاعي وننزل واطلع، ارفع يدك واطلع هضر على روحك براحتك، واحد ما يديرك، عندك الوقت تاعك يا مقدام. ونقلت الادب، واحد يهضر وانت تقول له هات المايك هات المايك. انا من الصباح وانا رافع يدي، ارفع يدك وخذ الاخر في الدور تاعك وهضر على روحك. قلت لكم يقرا في واحد القران jamais سمعته، قرا the fuck. ولي تراسل جديد اخويا العزيز، تراسل جديد. او وجده، هز يدك هز يدك وزيد قرا علينا شوية قران، بصح طول المرة هذه. هي دوك ننزل، كي ننزل طلع انت قرا لنا شوية قران تعيش. voilà، خليني نشرح لمحمد، محمد le terrain راك معانا محمد. خلي الويسكي من يدك وركز واش راح نقول لك. هذيك الهضرة اللي قلتيها تاع واحد حج من دراهم حرام ومدهم للسواعده، ولا اتصل بالشيخ وقال له normal الحج تاعك مقبول. هذه كاين واحد الحديث على الرسول، حديث صحيح، وحطوه قاعدة فقهية، قاعدة فقهية. اسمعوا المسلمين الحمير، اسمعوا الحمير اللي ما تعرفوش الدين تاعكم، اسمعوا الكفار يعلموكم الدين. كان واحد القاعدة فقهية اسمها الحرام لا يحرم الحلال. هذا قالها محمد فمه، حديث مرفوع لفم النبي. قال لهم اكتبوه، اكتبوه في جوجل يا الحمير يا اللي ما تقراوش الدين تاعكم، اكتبوا الحرام لا يحرم حلالا. تعرفوش يعني المصيبة هذه؟ تعرفوش يعني المصيبة هذه؟ يعني مثلا الواحد يسرق ويروح يتزوج، الزواج حلال، والمال هذاك اللي يتزوج به واش؟ حرام. فزواجه قائم، زواجه عادي لأن زواجه حلال. مثلا اللوطي هذاك اللي قال لهم هذيك المرة فتوا لي فتوى باش نحشي المتفجرات في دبري، هذاك الداعشي اللي تفرقع، قال لهم نحب طريقة جديدة باش ما يكتشفوش هذوك المتفجرات، ما نديرهاش في الجسم تاعي، نديرها في قاعي في ترمتي نحشيها اللورا. واش قالوا له؟ قال لهم هل اللواط حلال؟ oui، فتاو له بالقاعدة هذه، الحرام لا يحرم الحلال. اللواط واش؟ حرام، بصح لا يحرم الحلال. الحلال واش هو؟ الجهاد، في سبيل الجهاد يدير الحرام عادي. فهمتوا ال principe تاعهم؟ هذا هو القول تاع محمد، اكتبوها اكتبوها في جوجل. المسلمين ما عندهمش مبدأ الناس هذو. وقس على ذلك، مثلا يسرق يصوتي على كاش وحده، يقتل ربها، واحد ما يفيق به بصح ما يعترفش، ويسرق لها الدراهم تاعها ويحج بالدراهم هذوك، حجه قائم، حجه حلال، والدراهم حرام. اي مصيبة، راهم راضي للبشر هذو. اذا ما عجبلكمش الزبل نيكو خراو على الحديث تاع محمد وقطعوا كتب الفقه، قطعوا كتب الفقه، ها هكاكم تفتيو بها normal. ها هاو القحبه هذا، ها اللي كون نعطيكم تكتبوها في المواقع تاعكم، ها فتوى، باش ما تقولوش اني نهضر من راسي. اقراو الزبل، اقراو الزبالة تاعكم، قتلتونا بالمبادئ وما نعرف شنو هو. اسكت انت، تسكت خلاص، اهلا مرجان اهلا، تسكت من بعد نحتاجوك تطلع وتقولنا الاحاديث هذا. واش ما نبغيش يكولي، ما عرفتش تيكولي. ها ادخلوا قراو. هذا قال له سرقت المال لزوجتي وتزوجت به. قحبه، سرق المال لزوجته وراح تزوج به. المال هذاك اللي سرقه حرام والزواج حلال، زواجه يبقى قائم عادي. هذه وحده. كنتوا تهضروا على الحج، شكون اللي هنا اللي قال الحج ماهوش عبادة حجارة وثمانية كذا؟ شكون اللي كان يهضر على الحج يطلع؟ شكون اللي كان يهضر على الحج ونثبت له باللي راهو يعبد في حجرة بالدليل والبرهان؟ قرآن. أهل الديب مرحبا بك. صفا أختها مرجان. كيف انتم الحجر الاسود يبدا عنده الطواف؟ شكون اللي حج فيكم؟ شكون اللي حج فيكم حتى تقولوا الحج ماهوش عباده وثنية وماهوش عباده تاع الحجر؟ باش يبدا الحج بالطواف. الطواف واش كي توصل عنده ماذا تستلم؟ ماذا تستلم؟ تستلم الحجر الاسود. الحجر الاسود يا اما تروح عنده تقيسو بيدك ولا بزبك ولا بعصا، sorry، تقيسو بيدك ولا تقيسو بعصا ولا تأشر له من بعيد، دير له هاي هتلر للحجر. والله من غير apparent. سقسيوني انا نقول لكم، انا رحت شفت البقعة هذيك المارقه، ولا من بعيد تقول له هاي هتلر، يعني تستلم الحجر، ومن ثم يبدا الطواف تاعك. يا سيدي كي تروح تفتش واش هو الحجر هذا وشنو هو الحجر هذا، في الاحاديث الصحيحة يقول لك يحط الخطايا حطا. تعرف شنو يحط الخطايا حطا؟ يعني ينحيك الخطايا، يمسح عليك الخطايا، الغافر شغل ولا ربي. ويشهد على من استلمه يوم القيامة. شتو الحجرة هذه يوم القيامة، يوم القيامة اللي راح زارها واستلمها بيدو. قلت لكم قبيلة كي توصلوا للحج تقولها هاي هتلر ولا تقيسها بزبك. هي الحجرة هذيك تشهد عليه يوم القيامة، تقول لهم فلان الفلاني لمسني بيده في تاريخ ذو الحجرة 14. فهمتي؟ مثلا يكون واش والله العظيم هو يشهد، قال لك يشهد على من استلمه. روحوا نحيوا رب الاحاديث البرطيل، اهلا توكسيكا، روحوا نحيوا الاحاديث الصحيحة، روحوا نحيوها. وكي تفوت في الشهادة يقول لك له لسان وشفتين وينطق بهم وكلش، ينطق بهم، ينطق تسمى، فهمتي؟ شغل ما عرفش انا الرب هذا تاعهم. ويقول لك هو يمين الله على الارض يصافح بها عباده. اروح جاي يهدر معاهم. الحجر الاسود هذاك تاع الزبي اللي يروحوا يدخلوا فمهم، وتقولوا لي شغل هاد القحبه ما نروحوش نديرو هكاك، هم التصاور تاعكم البراطل راني شفتكم ثم بعد كيفاه تتهاموا عليه كي الهمج وتتنايكوا وتركبوا فوق راس بعضهم غير باش تبوسوا البرطيل هذاك. ما تمنيكوش بيا وتقولوا لي ما كانش منها، شفتكم بعيني وهو البرطيل، الانترنت هي فضحتكم. تروحوا تدخلوا زككم ثم وهم هم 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 تموريو معاه كي ولاد القحبه، فهمتوا؟ وتطلعوا باش يشهد عليك. ما تقوليش تمنيكوش بيا، فهمتوا؟ تمنيكوش بيا. ايوا اللي يقول لي ما نامنش بالاحاديث تاع زبي هذه اللي كنت نهضر فيها، ما يطبقش الزبل ويروح يبوسو، ما يمدش السواعده 6000 7000 اورو ويروح يبوسو كي القحبه، فهمتوا؟ يا عباد الحجر راكم تعبدوا في الحجر، راكم تعبدوا في الحجر، ينحيوكم السليبات ويخليكم تدوروا على الحجرة كالمساطيل والشمس ضاربه في راسكم، ما تحشموش وتقولوا لنا حنا موحدين. واش من موحدين تاع زبي؟ الكعبة كانت فيها 360 صنم، جا محمد ريب ريب هاج عليهم، جاتو الدودة في قاعو ريب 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 طيحهم كامل وخلى لكم حجره واحدة، حجره واحدة قال لكم هذه هي يمين الله على الارض، لازم تزوروها وتمدوا التصوار وتدوروا عليها عرات، سليبه ما كانش. الراجل فيكم وجده وجده كيديروا لك الكواغط، كيديروا لك الكواغط روح حج، نحي السليبه ودور على الحجرة هذيك يا المريض. قال لك اكرام ما بغاوش المسلمين يديروا الكواغط، راكم تعبدوا في الحجر. واش بدل محمد في الجاهلية؟ شوفوا باش نجيب لكم واحد الحديث تاع زبي من حديث البخاري، عندي بزاف ما هضرتش في الاسلام، هذا من الرب بركلاتين مع جنيور مع اتباع، عندي بزاف ما هضرتش في الاسلام. شوفوا الزبل هذا في صحيح البخاري، ها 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 هذا في صحيح البخاري. البردي اللي يقول لك سمعت ابا رجاء العطاردي، هذا صحابي ولد القحبه، يقول لك كنا نعبد الحجر. اسمعوا الحمير، اسمعوا هذا قبل محمد، اسمعوا الحمير. كنا نعبد الحجر فإذا وجدنا حجرا هو خير منه ألقيناه وأخذنا الآخر. هذو دركا ولاد القحبة قاعدين في الصحراء، قاعدين في السعودية، يحوسوا على الحجر ويعبدوا فيهم. دين الرب ويقول لك دين من عند الله، يحوسوا على الحجر. قال كي اذا لقاو حجره خير من حجره يطيشوها ويجيبوا الحجرة، هي لقيت حجره خير منها لليا، الحجرة تاعي تتبرق والحجرة تاعك كحلة دديه، تعطيو على رواحكم. فاذا لم نجد حجرا، هذا اذا ما لقاوش الحجر ولاد القحبه واش يديروا؟ قال لك جمعنا جثوى من تراب ثم جئنا بالشاة فحلبناه عليه ثم طفنا به، يا ولاد الحرام، ثم طفنا به. ها نفس الزبل، مش تروحوا تجيبوا ثمن معيز هذوك في الاخر، الزبل تاع المعيز هذوك تجيبوه وتذبحوه ثم في الكعبة كي تحجوا، ما تجيبوش المعيز تذبحوها، ونفس الشيء نفس الخرا. ها هو هذا ويهضر في الجاهلية، يجيبوا الحجر ويجيبوا المعزه ويذبحوا، يذبحوا هذيك فحل، يحلبوا الاخر ثم طفنا به. فاذا دخل رجب قلنا ما نعرف واش هو، فلا ندع رمحا الا فيه حد. الاشهر الحرم ها هم، ها الاشهر الحرم، ها الاشهر الحرم. اللي ما فيهاش الحرب. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين، ها هي كان. فلا ندعو رمحا إلا في حديدة ولا سهم. نفس الزبل، محمد راهو ما دار والو، والكتب تاعكم تعترف. روحوا حرقوا صحيح البخاري، فهمت يا وجدة؟ وجدة روح حرق صحيح البخاري. لا حول ولا قوة إلا بالله. عباد الحجر جو تقتلوا في العباد، ما تحشموش. هاكو المايك، هاكو مصيبة. اطلع وراح هذا، وراح اسمع وجدي او وجده 2017. صبر ربي يعيشكم تعيشوا. ابار معليش، عندي رجاء يمكن يهديني ربي للاسلام. صبري يا توكسيكا، صبري كيما شتيش كيفاه كان يقرا في القران. صبري شوف وجده تطلع على المايك قرا لنا القران، يمكن يهديني ربي. قران فرات، ما نحبش تهضر، ما نحبش توسخ لي وذنيا، نحب نسمع كلام الله. اهي رد لي شوي قران، تعيش هاك. الو oui 5 5 5 5، لا اله الا الله محمد رسول الله. 5 5 5 5، الله اكبر، لا اله الا الله محمد رسول الله. وتوكلنا على الله ولا اله الا هو وحده لا شريك له. من الصباح انت كتسب بلي ما كانش الله وما كانش اسلام وما كانش انبياء وما كانش رسول. يلا خويا نعطيك انا مثال بسيط. قاعد البحور اللي عندهم ابراج وامواج وجبال ذات ابراج وبحور اللي كتقطع فيها البحر، ما كاينش الله؟ ها كاينش واحد يقوم يقول لي ما كاينش الله؟ بلا ما نمشيو انت كتهضر ملي ما كاينش الله، ما كاينش اسلام، ما كاينش ديانات، ما كاينش الجابور، ما كاينش القران، ما كاينش الانجيل، ما كاينش التوراة، ما كاين والو. يلا شكون خلق هاد العين اللي عطاك الله؟ الغبي هذا غبي، انسان ماشي متحضر ولا قاري، غادي يجاوب على الاسئلة. ها بلا ما نمشيو للمسائل اللي كتدعي بالان كتحارب الله. نفترضوا ما كاينش الله، نا تموت. يلا نفترضوا انت غير ها شطح وردح، انت باغي غير شطح وردح. OK معاك، انا معاك، انا باغي شطح وردح. والله بغي ناكل حتى انا وما على باليش. ها هاد النظام اللي الكون نجوم وهاد الشيء كله، والشمس اللي كتضوي عليك، وإلا ما شفتهاش تخاف وتخلع، والقمرة اللي ما شفتهاش. ما نهضرش على القرآن، القرآن باين بلي إرهاب أسيدي، القرآن إرهاب والأنبياء قتلوهم، ما على بالناش حنايا. تانا معكم ولا تانا معكم، قتلوا يجي واحد شي واحد يجي يهضركم على الله قتلوه. ولكن تقدروا يلا هاد الكون، يلا هاد الكون اللي تخلق أينشتاين سبحان الله العظيم قبلها كان ديك الساعات كان هذاك يعني كان ديك واحد المسائل ديال الإلحاد. الإلحاد يعني ما كاينش الكون، الكون مبعثر، يعني ما كاينش الكون غير مبعثر، ما كاين والو. غير نفكروا، حسبوني ما قاريش، حسبوني كان صوت، عطيني deux ولا trois، ضروري نهضر. السيد قال لك اودي عطيني آية قرآنية، الآيات القرآنية نعطيها بنفسي، بالعين اللي كنشوف، بالعينين كنشوف هادشي كلشي آيات. الآية قال لك عطيني قرآن، عاد عطيني آية نجيبها. معليش ما حافظش القرآن أخويا، إلا ما كنتش حافظ القرآن. الحمد لله القلب كيهضر والعينين كيشوفوا والعقل كيتفكر، كنشوف بلي كاين الله. كيفاش انا تخلقت؟ شكون غير جيت وتخلقت هكا؟ ها c'est-à-dire يعني bizarre، ماشي bizarre يعني بالقلب، القلب كيحس بالقلب، يعني من موت يعني ما كانش الله. اشنو غادي نديرو الى اخر ولا؟ ها فهمني اذا انت كتقول اودي هادشي راه ما كاينش صحيح ولا كتهضر. هاد الناس اللي قالوا حتى انا معاك غالطين ولا ما عرف، ولكن الله سبحانه وتعالى رحمنا. انا متيقن اكيد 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 بلي الله كيشوف. انتم شوفوا بعينكم، واش عطاكم العين ولا العمي؟ العمى دابا تشوف عنده القلب كيحس بالله سبحانه وتعالى. ها ربي عطاكم شوية العينين، شوية الاحساس، شوية الشو، صافي. والله ما تحسوا بالله، والله ما تحسوا به، لان عرفت علاش؟ لان نعم عليكم. كيفاش انا بغيت نفهم انسان، هذا انسان يعرف يضحك، يعرف يحاشاكم، مشي عند ربي عطاكم وعطاكم كل شيء، صيفطكم. كاين في القران 27 نبي، 27 نبي، خلي الرسل حتى ما كيعرفوهاش الناس. الزبر شنو كيقول الزبر؟ ابراهيم ابتلاهم الله، ابتلى بهذاك الكلب ديال الاخر، هذه يهوذا وذاك يهوذا و سميتو اللي قتلوا، بغاو يقتلوا سيدنا يوسف عليه الصلاة والسلام، عليه السلام. هذه هي المصلحة. اش داك انت تسب الرسول وتسب الله وتسب، غادي تنبح، اش غادي تربح؟ خليك بلاصتك. اش داك تتهاجم الرسول وتهاجم الانبياء ولا تهاجم الله سبحانه وتعالى؟ ما صافي ما اعترفش فيه في نفسك اسيدي. اش داك تدعي؟ واش انت انا فاهمك، يعني انا غادي نحطك راسي بلاصتك، انت غادي تسب الله وتسبو، واش يعني اسمع تكساس ما تربح والو، وتقول الناس اودي ما كانش الله، ومن بعد سمو تربح. الا ما كانش الله كاين ابليس. ها هو السيد قال لك ابليس. الا ما كانش ابليس نقول اودي عاش ابليس وعاش الجنون والشياطين، و des fois نقول اودي عاش الله سبحانه وتعالى، و comme ça comme ça، يعني شوية ربي شوية العبدو، يعني فهمت؟ ما تبقى تسب الله. يعني دابا خصنا السيف تاع خصنا دابا سمو نديرو عاش، voilà عاش ابليس، الله يعزك طوكيو، والله عاش ابليس وشوية عاش الملك محمد السادس، وعاش الله ولا هكا. اللي ربحت انتخاب، اللي ربح نقترعو ونموت مع من انتخبت. يقول لي ابليس انت انتخبت معايا راه c'est bien، انت c'est bien، ننتخب شوية هكا، رمي شوية هكا، نمشي شوية نشرب الشراب باش ابليس ويبغي هادشي. ابليس يبغي شوية ديال الضحك، الشراب مع بونسوان مع، راك عارف ابليس. والله كان يدي قال لك لا، الله قال لك اودي ما تبعش الشراب راه خطير، الا تبعني صوت عليا. ابليس قال لك لا، محمد السادس قال لك ودي صوت عليا كنبغيك كنموت عليك. معنى هذاك ما تابع على ابليس ما عرفت. والله واحد المرة كضحك واحد الضفدع، والله نقلبوها ضحك، والله العظيم. عاد نجبد الايات، نجبدو 60 حزب، 60 حزب عاد نجبدوه، اما ما نساليوش. اسمع محمد كتهضر، اسمع لي، اسمع اللي كتهضر، واسمع اللي كتهضر، اللي كتسمع. يا اما تبغى تصويت انتخابات، الانتخابات voilà انتخابات. Mon amour, je suis ici, je te jure, je suis ici, viens, viens mon amour, ma femme. Un bisou? Non, non, un bisou, oui, ça va, un bisou, non, non, bouche à bouche, je suis ici. Hey, ça fait longtemps, oui. Ça va bien? Hein? Ça va bien? Dégueulasse. Bah oui, c'est pas grave. Non, dis-le bonjour. C'est pas bon? Ah oui, c'est bon. C'est bien. C'est bien. Oui. Avec Iblis. سبحان الله العظيم، انت ما خرجتيني والله العظيم. لا. خلاص كنا نهضروا على الاسلام. لا لا، براس بلاش باين. ايوا نعس معاهم 15 يوم، عندي واحد القوريه ابليس جا، ما عندي ما ندير دابا، كملوا وانا ما ها؟ صافي جاتي ابليس، والله العظيم والله ما. يلا حلا مايكو، خليونا شوية انا. يلا الله يعاونك mon amour, j'arrive. يلا خلينا عباد الله، خلينا زيدني عشقا. شداني انا، شداني. الله يعاونكم، au revoir. ابن كلاب واقيلا نخلي لك المايك خاطر même في سكتش ما شفناهاش هادي. Alors là, il t'a eu. Ce coup-ci, franchement, Oujda, bravo. Voilà. آخي ميكي يا أخي. Bon. أنايا كنت منيرفية بصح دوكا شغل شوية نقص لي تنرفيز. منيرفية خاطر في نهار واحد راهي الحالة راهي تكبر. في النهار راني نتلاقى ب des situations اللي يقلقوني بالبزاف. قبيله وانا راجعه للبيت déjà في la journée، ما عندي ما نقول لكم في la journée parce que دائما تصرى لك une situation ou deux وين كاين ناس sans papiers يجوا باش يداووا والمشاكل وما يفهموش ولا ما يلعبوها ما يفهموش ولا ما على باليش. Donc اليوم تاني تصرات لي، والحاجه اللي تقلقني اكثر الحق الحقه c'est que ما عندكش les papiers، donc راك touriste. وهذا بوحدو هذا قلت لي اي كرشي ابن كلاب، je t'ai imaginé mort de rire. Oui, donc que des gens qui viennent en touriste باش يداو ولادهم وتبسط عليهم وكامل يقدروا يغيظوا منا. بصح انا كي نشوفهم يجوا متحجبين وإلا حكمتهم بالهضره يدافعوا على هذاك الحجاب ويدافعوا على الشريعه، vraiment تشد روحك بالبزاف باش ما تقولوش ارفد قشك وروح ما تجيش. Oui، تقلقت déjà. هاد la situation الاولانيه c'est que في الخدمه مازال كل يوم، تقريبا كل يوم عندي هاد المشكله. وليت مانيش قادره خاطر وليت ياكل جايين les élections في الجزائر وكاع ولا شغل ياكلني لساني، بصح اني نشدو باش نقول للمراه وشنو عورتي البلاد وحابه تجي تعوري هاد البلاد تاني. Voilà، تستحقيتي مساعده، كاين المساعده هنايا، خديها ودبري راسك ولا بصح ما تجيش تبزقي في المرقه. Voilà, donc y avait ça. في الرجوع في المترو كان واحد دزيري، خاطر عرفت اللهجه القبيليه ديالو، يهضر وحده كان يخلط. قلت بالك هو شارب شويه بصح نقي على روحه هو، كان لاباس عليه برك، soit كان شرب شويه soit كان جا واحد لهجه مغربيه شويه، قال جاوب، ما كنتش نسمع واش كانوا يقولوا بيناتهم parce que كنت نقرا في كتاب. ومن بعد تيك ودني تشدت، هذاك المغربي قال له انا ريفي، تعرف انت الريف؟ قال له الاخر ايه نعرف الريف، كيف كيف انا نهضر شويه العربيه، كي نروح للجزائر نهضر العربيه ومنا. وهذاك كان شويه كبير هذا، بالك 40 سنه، وهذاك المغربي بالك 25 ولا même pas 30. بدا بشويه بشويه يهضر فيه ويقول، يهضر له على ربي ويهضر له على، ومن بعد تيك راحوا bras dessus bras dessous pratiquement، وهذاك ال jeune يهضر له في ودنو. Je me suis dit شاف كيما انا باللي هذاك دزيري كان peut-être شويه خابطها، يقول لك هذا راهو يشرب، donc c'est une proie facile. وراحوا يلاه ويدكلوا في واش جاب، كيفاش جابها له على الاسلام وعلى ربي. C'est تهضروا بيناتكم انا نرحي وحدي. Bon، يخليني the good Samaritan، good voice، بصح راكو تهضروا بيناتكم على بالي good voice نسمعوا. توكسيكا، en fait j'étais كنت معمره منيرفيه mais وجده نحالي الزعاف. Juste, est-ce que The Good Samaritan qui n'aime pas les vidéos, oui, tu as raison, DZ Kafir, je plaisante, qui n'aime pas les enregistrements, est-ce que je peux avoir son autorisation pour un enregistrement وين هنايا de وقيلا 2 minutes, non, 1 minute 34, parce que هذا اللي زعفني وكنت شفتها عندي عام ولا. Mais الا ما كانش مسلمين هنا، c'est dommage. 1 minute 30 نجوزها معاكم parce que كنت حابه ندخل داخل الانترنت ونحكمها و tu sais, DZ j'avais envie de rentrer dans l'écran pour نشفشف لها شعرها، نطير لها يمات يمات هذيك الفوله ونشفشف لها bien كيما كنا في عمرنا 7 سنين. Vraiment, j'en crève d'envie maintenant, lui crêper le chignon si elle en a un. Bon, c'est parti. استمتع بزوجتي. Alors يعني كي ما قدروش يبيعوا ويشروا الصهيونيات الإسرائيليات، شراو وباعوا اليزيديات المغربيات المصريات. هذه هي. واحد كتب لي هذه représente pas الاسلام. عندي اكثر من عام وانا نقرا في القران ونتبع ساعتين ولا 3 في النهار على الاسلام، ولاحظت حاجه: d'abord كان 44 اسلام، و deuxièmement الاسلام ما ي représenter ه غير مولاه. صافي، الا كاين مليار تاع مسلمين راه كاين مليار تاع الاسلام. يا مقدام، الاسلام تاعك ما راهوش الاسلام تاع جارك. نتايا نامنك كي تقول انا مسلم وراني ندير الاسلام اللي راني نخمم فيه باللي هو المليح، نامنك، بصح جارك المسلم ما عندوش نفس الدولة الإسلامية. D'accord، هكا رانا clair. كي تقول لي باللي الدولة الإسلامية هي الإسلام وعندي خليفة اسمه كذا وكذا، خاطر هي بينت، هي يعني دارت معايير باينين. OK، كي تقول لي هكا OK. افخي ماك هذه راهم كاينين كيما هي، كاينين بزاف، خاطر tant que في الاخرين ماشي فيها. Bon، notre نخلي المارك دوكا محمد، محمد le tyran، فري مايك. OK خويا، merci encore. انا نتكلم هذا الكلام هذا رايح نوجهه للاكاديمي تاعنا اللي راه في الروب، المسلم تاعنا مقدام هذا. صح، داعش هي تمثل الاسلام؟ لا، هي تمثل الاسلام. عندما تتكلم مع المسلمين تقول لهم باللي هذا فكر رائد، فكر منحاز، فكر فاشي، وش يقول لك؟ يقول لك باللي يا ولدي الوهابية ما تمثلش الإسلام. يقول لك هذا الإرهاب ما يمثلوش الإسلام. معليش نتكلموا ظهر وكان معاك يا مقدام بلغة أكاديمية. إذن الإرهاب لا يمثل الإسلام، أنا معاك معليش. والمشكلة العظمى في الإسلام. لنفرض الآن بأن الإسلام تعداد المسلمين حاليا 1,400,000,000 نسمة، 400 مليون نسمة. أي النحيو الشيعة، نحيو الشيعة 400 مليون هذيك نحيوها، الشيعة اللي موجودة في باكستان، إيران، العراق، سوريا، اليمن وإلى غير ذلك وشمال إفريقيا، نحيو 400,000 مليون نحيوها. واش بقى؟ واش بقى؟ مليار. هذا المليار حسب تفكيركم واضرب عنقك قريبا. يا راه تقود، امشي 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 تلعب. المهم المليار اللي بقى شكونهم؟ نوليو دروك المذاهب السنية، السنة قضات على الشيعة، نوليو للسنة مع الأسف، مع الأسف. السنة المذاهب أنت واحد، ما كان حتى واحد متفاهم مع مذهب آخر، ما كان حتى واحد مذهب آخر. الإرهاب لا يمثل الإسلام. أي نبدأها: القاعدة، داعش، بوكو حرام، وأصحاب الهداية وإلى غير ذلك في الساحل الإفريقي. هاي راحت 200 مليون، واش بقات؟ 800 مليون. من بعد واش عندنا؟ الإباضية كذلك لا تمثل الإسلام عند السنة، الإباضية ما تمثلش، الأحمدية ما كانش، الدروز ما كانش، وإلى غير ذلك. هنحيو 400 واحد أخرين، وآخرها 73 فاصلة في الإسلام حسب الحديث النبوي المتفق عليه، فما هي إلا فصيلة واحدة التي تدخل الجنة، والباقي عدوة الإسلام لا تمثل الإسلام. إذن من هو الذي يمثل الإسلام؟ في آخر المطاف من هو الذي يمثل الإسلام؟ إلا بغينا نعرف شكون يمثل الإسلام، يعني معناه ما علينا إلا أن نخرج من الكرة الأرضية ونذهب إلى المريخ ونبحث عن الذي يمثل الإسلام. إسلام دين إرهاب، إسلام دين تخلفي وتعسفي وفاشي. يا مقدام أنا أعطيت لك هذيك الآية عبر، فالآية مكتوب الصابئين، الصابئين مكتوبة في القرآن، روح شوفها. هذا خطأ، تتكتب الصابئون حسب اللغة العربية. حسب اللغة العربية تتكتب الصابئون، لأن إذا كان وليدك اكتب هذا الجملة هذه عند هو علم اللغة العربية يعطيه 0/10، تتكتب الصابئون. وهذا فقط مناسبة عندما الأخ لوتيرون اكتب هذه الآية، أنا لقيت لك خطأ نحوي، au lieu de الصابئين تتكتب الصابئون. الذين آمنوا مرفوع وهادوا مرفوع، ولماذا جاءت الصابئين؟ الصابئون، هذا خطأ. امشي تقود، راح حل مخك، حرر المخ بتاعك، واقرا القرآن بتاعك بالمخ بالعقل نتاعكم، ثم ارواح اهدر معايا. واش تجاوبني؟ اي باينه، خطأ نحوي باين. عوض ان تكتب في هذه الايه الصابئون كتبت الصابئين، خطأ. اليكم المايك اخوتي. الرو ما تديش المايك، خليني نهضر شويه ومن بعد دير المايك خويا. واش اخويا احتلال، احتلال الفتوحات الاسلاميه ولا واش اخويا؟ تعداو على بلدان الغير وتقولوا الفتوحات. واش اخويا ثاني راه تعدى على المايك تاع الدور تاعي تقول لي مسلمين يا زاخ، مسلمين ما عندهم لا حدود لا يا خويا. هز يدي مصبون، هز كراعي قدامك صح، او عندك الحق يا جدار. ميرسي جدار، ميرسي جدار، راهو كل واش تقولوا راه عندك الحق. هو واش نقول لك، انا راني ما حبيتش ندخل في الديتاي تاع اللغه والنحو وكذا، من خلينا انا ما نعرفش، مانيش مختص في اللغات ومانيش اهل اللغه، بصح المنطق نوصلوا معاه معليش اخويا. مانيش صايفي خويا، مانيش صايفي، مانيش صايفي، ما عندي aucune relation مع السطايفية ولا سطيف، crois-moi صدقني ما عندي حتى علاقة بسطيف. سطيف نعرف فيها عين فورا. يا أكلي، انت أكلي اسمك، إن عندنا أكلي والحاج، أكلي والحاج، وقاعد يهز القلاوي للعرب المسلمين. عندنا الراسة تاعكم هيا قودة. على بالك أكلي عقبة كيفاه مات؟ محمد طاح لك المايك. محمد le tyran. Oui مقدام ال tour تاعك هاو جاي. كان محمد شفتو كان مقبل. كنت شفت بلي كان مسجل، ما هو طاح له المايك. محمد fais un signe, soit par écrit soit quelque chose. Fais un signe par écrit, voilà. Donc نعاود نخليك المايك كان طاح لك. Free mic. كاين son، كاين دوك، كاين son، كاين son. ميرسي مرجان، ميرسي اختي مرجان، merci merci merci. علاه نبدل اسمي؟ علاه مش اسمي محمد، انا jamais ما اسميش محمد انا. لا c'est un qualificatif محمد تاعكم برك، محمد le tyran. اذا كان تقرا صح اكاديمي صح قريت محمد le tyran déjà عرفت vous pouvez résumer tout. يا اخي مقدام، يا اخي يا زحيل مقدام، اقرا محمد le tyran c'est quoi برك. وزيد تقول لي سطايفي، والله ما نعرف سطايف، نعرف غير الفواره يا زلمه، ما تعرف والو يا زلمه. ميري يا مقدام un deux، مقدام un deux، un deux، un deux، مقدام un deux. Bon كاين son، كاين son، راه كاين son. راني نشوف في روحي مباري ملي كاين son. ميرسي مغوفل، ميرسي مغوفل، مغوفل المزندق حبابي هذوك. Bon يا مقدام، يا مقدام انا مانيش سطايفي، والله ما نعرف سطيف، وعمري في حياتي بت ليله في سطيف، فهمت؟ هذه باه pour te dire من الاخر خلاص. واكلي انت اكلي مش ما عجبنيش اسمك يا اكلي اول حاجه. ما عجبتنيش القوادة نتاعك للعرب والمسلمين. اسمك امازيغي وانت تقود العرب والمسلمين. إيجيذار مرحبا بك إيجيذار، متشرفين بنا سطيف إيجيذار، متشرفين بنا سطيف. هاي كاين صون، كاين son، كاين son، كاين bon يا chaque fois يطيح المايك، عباك كي يكتبوا بالعربية يطيح المايك. قلت لك مقدام نولي المقدام، enfin نولي نجاوب على اكلي قال لي ما عجبكش سميني، mais c'est pas الاسم ne fait pas le moine، كيما l'habit ne fait pas le moine، فهمت؟ محمد عاود طاح لك المايك. نخليو يجوز مقدام. درنا signe راه عندك مشكلة. ايه essaie تصلحها وهكا تجاوب مقدام. مقدام ما تشدش الميكرو نص ساعة خاطر خويا s'il te plaît، خاطر راني غير انا. ايكيتار سجل روحك مور مقدام، parce que مقدام il s'était inscrit tout à l'heure ايكيتار، d'accord؟ انا راني نعس دوك دركا كاين مقدام يوغا ايكيتار ومحمد الا قدر يصلح، راني نعس ال raise hand free mic. أيوة. إلى المسلمين السلام عليكم، أما البقية فعليكم لعائن الله أجمعين. يا إيجيتار نجاوبك على الآية هذيك puisque راك حرقت لي راسي من الصباح. الآية الكلمة وردت في موضعين، في سورة المائدة وفي سورة البقرة. أما في موضعها في سورة البقرة فكانت الصابئون، وفي المائدة في المائدة كانت الصابئون، وفي البقرة كانت الصابئين. هي أنا قلت لك مجنون، أقسم برب الكعبة وما خلق أنك مجنون. هاي وتتعاطى المخدرات من وجهه من صوتك باين. المهم فقد سمعت اسمع مضى على وجود الإسلام جهابذة في اللغة مثل سيبويه ونيبويه وإلى ذلك ونبويه وإلى ذلك. ما يجيش زبل كيما انت ولا صاحبك اللي قلت لي قال لها انا والله ما شتي حتى نسميه. يجي صاحبك يقول المهم يقول اعطوني قلما احمر اصحح القران. مر على القران جهابذة في اللغة واقر بانه محكم، فلا ياتي زردور كيما انت، خاطر نكلمك درك بلغتك، انا حسبتك niveau بكري، اكلمك الان بلغتك. لا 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 لا، اسمع اسمع اسمع، اعطيك معلومة فقط، يعني نعطيك معلومة ان هناك من اراد ان يبحث في القران ليجد الاخطاء، ومنهم سيبويه. اتدري سيبويه من هو؟ سيبويه هو فارسي الاصل، أراد أن يدرس القرآن ويبحث عن هفوات فيه، سبحان الله قال لهم وما طلبنا العلم إلا لغير وجه الله فأبى الله أن يكون العلم كله له. فهمت؟ ما يجيش راعي كيما انت، فهمت؟ وتقول امشي الزهردور، علاش صاحبكم اسمو هذاك والله ما نعرف كيف اسمه. لا والله ما نعايروا الناس يا اخي كريم، والله هذا وين عطاوني حق الرد، يعني سبحان الله. كنت يعني اطعن في امهم مرجانة هذه، كنت نقول لهم امكم التي تعلمكم السحر، فيعني سبحان الله كانت اعدلهم ومررت المايك، يعني الشهادة لله. هي. ندور عندك دركا مرجانة، اخالتي مرجانة. واش داك انت للناس في فرنسا؟ واش فرنسا دار بيك تحوزي الناس؟ الله المستعان، لا حول ولا قوة الا بالله. نزيد نرجع للإيجيتار. اسمع، تقولي انت الارهاب لا يمثل الاسلام. الارهاب اصل من اصول الدين، نرهب اعداء الله ورسوله فنضرب منكم كل بنان. فهمت؟ الارهاب اصل من اصول الدين. من قال لك الارهاب ليس من الدين فهو متميع. فهمت؟ واليكم المايك. وكي تشتي تجيب زعما حاجة حق الصابئون والصابئات وكذا وكذا، تحقق منها اولا، وتعلم تقرا العربية وتكتبها مليح. وعليكم من الله ما تستحقون، ونسأل الله أنه يهدي منكم من فيه اسمه بذرة خير. ومرجانا لك المايك. شفتوا شفتوا المسلمون ولا لا؟ لا، المسلمين كيما عندهم ما يقولوا ما يخدمش مخو. علاه جات في الصورة الصابئين وجات في الصورة الأخرى الصابئون، رغم أن الجملة وإعراب الكلمة نفسها الصابئون. واش يقول؟ ما قال والو، ما قال والو. شفتوا الحاجز الفكري، اقراها في القرآن إذن هكذاك. واش جاوبتني ولا لا؟ لا يا الأكاديمي الجليل، هل قدمت لي إجابة؟ لا، لقد ذكرت لي فقط بأن هناك هذه الكلمة مذكورة في آياتي الفلانية وما قدرتش تقولها، مكتوبة الصابئين والآية الأخرى الصابئون. هذا جواب الأكاديمي. أنت أكاديمي، أنت هذه إجابة. لم أخطأ، ما غلطتش فيك، والله ما غلطت فيك، ما غلطتش فيك. روح اسمع المشايخ يخطبوا لك وتهز راسك، ولا تفتح المصحف وتقرأ وتهز راسك فقط، وحياتك تبقى هكذا هباء منثورا. أنت فقط مخلوق لتكرر ما تسمعه فقط، وتقول لي نضرب عنقك. أنا سطيفي يا ولد قحبة، أروح لسطيفة عطاي نوريلك. أروح لسطيف، ضرب لي عقيته إرهاب وما خوفوناش. احنا جميع الدول العربية الإسلامية هي اللي مولت الإرهاب في الجزائر ونكلا لهم الرب تاعهم. تخوفني انت مقدام نيك مالك الإرهاب. الإرهاب أنا حاربته نع الدين باباك، واحد الحيوان، واحد الخبيث يا كلب. وجيت لهنايا تنشر زعما الرسالة، انشرها عند قيزموك، تحوس عليها، تحوس عليها، والله نشبعك. انا سطيفي حرة عطاي، نوري لك يا ولد القحبة. الارهاب يمثلون الاسلام، احنا الارهاب نكنا له طيزمو في الجزائر، نكنا له طيزمو في الجزائر. malgré السعودية تمول فيه، ايران تمول فيه، البحرين وكل يمولوا فيه، même les Européens يعاونوا فيه، ونكنا له طيزمو. وبحالك نرحي ربك ولد القحبة، راني سطيفي اروح عطاي، واسمي الحقيقي يجي دار عطاي، هواري عطاي، ونعطي لك le nom de famille تاعي هواري. طيزمك القحبة. تربية نيك مواليك بالتربية الإسلامية المحمدية نتاعك اللي تقول لي بلي سأضرب عنقك. نيك مواليك بنتها بالرسول تاعك، بالخلفاء تاعك، بالخلافة الأموية والعباسية والمبشرين بالجنة. نيك مواليك. Je suis algérien libre بلا ربي، يا la liberté هذه. ما زدتوها باسم الدين. C'est fini. اللي بغى يكون عبيد يكون عبيد، يروح لآل سعود يولي لهم عبيد باسم الدين ولا تقحاب. Oui تقدر تقول بلي سطايفيه مقودين عندما نسمع ولد قحبه كيما هذا يهدني يقول لي ساضرب عنقك. نيك مواليك يا ولد القحبه يا مقدام، نيك مواليك، نيك الراس نتاع والديك حتى محمد. ولد القحبه تهددني انت، تهددني يا ولد القحبه انت، تهددني انت، تقول لي تكتب لي في ال texte تقول لي ساضرب عنقك، تقول لي انت هذا نيك مواليك. راني سطايفي قلت لك نعطيك اللقب والاسم، هو ري يجي دار عطاي، اروح لسطيفه عطاي وعيط لي منين تجي. ولا اذا عدت راجل تقول لي وراك دروك انت عطاي، الا ما نجيلكش ونيكك الرب نتاعك عطاي. شش اكتب لي وراك لو كان ما نجيكش انا مانيش راجل. وقدام الروم هذا اكتب لي وراك عطاي. ها عند بالكم تخوفوا في الناس، تخوفوا. شوف الخوف بدل المكان. اسمح لي إيجيتار، اسمح لي إيجيتار، ما قريتش وراه. اسمح لي إيجيتار راك تسمع فيا، j'étais obligée خاطر كتبت لك tu n'as pas eu le temps تقرا، قلت لك صح مناسك قريناها وانت répondيت له، ونكملوا نسمعوا الاخرين وتعاود تولي للمايك. اكتب لي باللي سمعت واش راني نقول لك، واضطريت خاطر ما راكش عندك، ما كانش عندك je pense الوقت ولا d'accord باش تقرا واش كتبت لك، donc اضطريت parce que بالك je me suis dit بالك ما راكش كامل تقرا في ال texte. انا دوك نخلي parce que ماشي ال tour تاعي، ال tour تاع محمد، mais حبيت نقول quand même اسمح لي محمد خاطر كلمة برك لهذاك واش اسمه مقدام. مقدام كي قلت لي واش تخلي روحك في فرنسا باش تخرجيهم، عرف باللي انا راني نساعدهم في فرنسا. خدمتي ماشي نساعدهم، خدمتي نساعد كامل المرضى والناس اللي عندهم مشاكل في المرض، وكي يعرفوني باللي نهضر العربية يجوا عندي وما نرميهمش نساعدهم. اما الحاجة اللي وجعتني ومازالها توجعني c'est que ياخذوا هذيك المساعدة وراني نقول لك يبزقوا في القدرة، ça veut dire يقولوا لي عيناني باللي يسرقوا، يقولوا لي ما نقولوا لهمش باللي رانا ناخذوا الدراهم من المساعدة الفلانية باش يعطوا لي تاع المساعدة الفلانية الاخرى، صافي ما يسرقوا. وانايا في الخدمة تاعي راني نشوف مثلا وحده قاوريه تقول لي ما تقوليش بصح في الحق ما عنديش باش ناكل، راه عندي، فهمتني، ما تحشم تقول باللي راهي هي ما تتعشاش، ما تتعشاش رجلها باش يشرو معليش نعمهم كفار ما لهم وعرضهم ودمهم حلال. Oui لا رانا نهضروا هكذا. OK محمد je te laisse le mic. مقدام ما نجاوبش انايا في الراس تاعي، النمل ما يهضروش والذبان ما يهضر ما يداوي. Alors انا ما نهضر لا مع الفيران لا مع الذبان لا مع البابيونات لا مع ما نهضر. Voilà ايا free mic محمد. Merci merci مرجان، ميرسي مرجان، ميرسي خويا إيجيدار. والله مانيش فاهم انا المسلمين هذوك مازالوا عندهم عقول صح ويقولوا لنا عندنا عقول ياك. مانيش فاهم كيف انا طرحت آية خليت لهم آية، هاي خويا يحكي له باللي اليهود والنصارى والصابئون راهم لا خوف عليهم، هذا في البداية، ومن بعد راها juste الله غير الخطة تاعو في القرآن تاعو، غير الخطة ودار في رايو ولا قال لهم كلكم في النار إلا أتباع محمد. ومن اللي ما يحبش محمد وما يديرش محمد والإسلام هذا كل راه في النار. يذوك فهمنا خونا، فهمنا يا سي القرآن، يا كاتب القرآن، ويا رب المسلمين، ويا اللي راكم تدافعوا القرآن، فهمونا برك هذا. فهمونا فيه. مرة يقول لك الذين صح والنصارى والصابئون وكلهم لا خوف عليهم، هكذاك قالها ولا ما قالهاش في الآية؟ قالها ولا ما قالهاش؟ قالها ولا ما قالهاش؟ جاوبوني، كاينه الآية هذه في القرآن ولا ما كانش؟ هاو طرحناها وهاي هنا، نزيد نعاودها لكم. نسوي تحليل المايك، كي يدير بالعربية زيد تحليل المايك. هز المايك، هاي هاني عاودت هزيت المايك. ومن بعد juste après يدور في رايو يقول لك كلكم راكم في النار الا اللي يحب محمد اكثر من ما يحب والديه. فهمت؟ يا إيجيذر، إيجيذر قلقك اليوم يا زع. اسمع إيجيذر، يا إيجيذر، يا عارف كون جيت انا مصيف، كون جيت اليوم عشيت نشرب انا وياك القهوة هذا. برت لي قلبي يا إيجيذر. إيجيذر راح نسقسيك إيجيذر، إيجيذر يا في الله ما جيتش في سطيف، انا مانيش في سطيف، مانيش سطيفي. كون جيت عشيت شيخ انا وياك نحكي انا وياك كيفاش قهوة. Et le mal commence par un pas. إيجيذر راح نسقسيك برك un certain ادم كان معانا هنا، ادم un certain ادم واحد النهار تقلق هو واحد صاحبنا ادم سطيفي de souche mais disparaît je ne sais pas وين راه، عاد ما يدخلش خلاص les rooms تاع les athées les rooms تاعنا عاد ما يدورش خلاص. شكون اللي يشفع على ادم؟ شكون؟ مرجان normal تشفع على ادم bien، vous vous rappelez de lui؟ Oui تشفع على ادم، ادم اللي كان معنا في les rooms تاعنا، les anciennes rooms تاعنا. ادم voilà وين راه بصح؟ Où est-ce qu'il est maintenant؟ ما عاد ما يدورش خلاص جهتنا، ما على باليش. عاد ما يدورش. انا كي تفكرت بركي قال يجي دار هذا، قال صاحبنا ما نقولش هذا non، قال راني سطايفي. تفكرت ادم كان سطايفي معانا هنا وراح disparaît خلاص. طاح واحد النهار في ما على باليش malentendu مع يانيس وجماعه، ما خلاص ما زادش دار. و c'est un très bon type، c'est un très bon type هذا ادم. هو c'est ايجيذر de ها باش يلقى لنا عليه كاش جديد، parce que توحشناه ادم. Il a une logique في راسو هايلة خلاص. ايجيذر هي un certain ادم، ادم كان معانا هنا في les rooms تاعنا يسميوه ادم. ايجيذر سطايفي، سطايفي حر، سطايفي ماشي. Mais توحشناه، عنده واحد la logique. Attendez, attendez une minute. À vous le mic, j'ai un client. À vous le mic. À vous le mic. Alors, Saf, prenez le mic s'il vous plaît. Ok, c'est à l'Osfaf. Juste قبل ما نعطي الصفاف تفاهمنا انا وياه باللي حبيت نهضر الاكلي، اكلي المسلم، اكلي. تعرف المعنى تاع كلمة اكلي؟ Je t'invite à aller chercher ce que veut dire اكلي. Eh ben tu vas être choqué peut-être. Tu comprendras واش دار الاسلام والعرب كي دخلوا في شمال افريقيا، وعلاش انت خيرت اكلي، خاطر صح اكلي اسم قبيلي. شنو المعنى ديالو؟ روح حوس المعنى، ولا ما صبتهاش نعاود ال tour تاعي ونقول لكم شنو معناتها. Free mic الصفاف. السلام عليكم. كاين والله نحب نسمع لصفاف راك تسمع، بالك ماكش تقراك تسمع. ça coupe رانا ماناش نسمعو فيك، سمعنا نص كلمة وعاود راح، نص كلمة وعاود راح. حاول encore une fois ولا كتب لنا في ال texte باش نشوفو الا راحت لك كاع la connexion ولا واش صرا. وموراك راني نشوف بلي كاين ابن كلاب. راك هنايا، تحاول encore une fois ابن كلاب، تسنى شوية، حاول لصفاف، الا ما قدرتش كامل خلي ابن كلاب و eh oui، حاول encore une fois، vas-y لصفاف. Bon alors ابن كلاب c'est à toi parce que لصفاف قالنا عنده problème في la connexion. ابن كلاب c'est à toi. ما سمعتش انا الكلب، ولد الكلب. ما كنتش سامع. لا ميرسي يا مرجع. الصاف كي يدير لك problème كيما هكا حاول تخرج وعاود رجع، بالك يرجع لك الصوت. إذا ما كانش بدل البلاد وخلاص. راك تشوفهم قاعدين يبنيو في الجوامع، بناو أكبر مئذنة يقعدوا عليها الكل إن شاء الله. قولوا آمين، قولوا آمين، يقعدوا عليها إن شاء الله. الجزائر كامل تكفيهم كامل، يقعدوا ترميهم كامل، الحمد لله، آمين. Voilà. وراح هذا المقدام. مقدام، شوف أنا مانيش مشكلتي إذا كان الله ما يعرفش يهضر بلغة أخرى، يهضر غير بلغة قريش. وش الفائدة تاع الإعجاز اللغة العربية؟ Who give a fuck؟ واش من لغة عربية تمنيكو بينا؟ أنا كصيني، أنا مثلا كصيني استفدت إيه؟ ها؟ لما تقول لي القرآن كتاب عربي والله يتكلم بالعربية، أنا كدنماركي استفدت كسي إيه؟ عملوا لهم صار وهذا باش يفهموا الآخر هذا. تما ما كانش إعجاز، ما كانش إعجاز. محمد كان يهضر باللغة تاع القوم تاعو، هكا كانوا يهضروا. وماناش حنايا دين الرب اللي نقولوا باللي القرآن فيه أخطاء. راكم انتوما المسلمين في كتبكم، انت سني، سني مقدام وفرحان بالله إرهابي، حل الكتب تاع السنة، اقرا السيوطي في الإتقان في علوم القرآن. تعرف الكتاب هذا؟ سمعتي به من قبل؟ والله jamais سمعتي به، عجبك غير الإجرام. حل السيوطي جاب لك أحاديث وأخبار صحيحة على شرط البخاري الخاري ومسلم. مثلا في قول أبو عبيدة، أبو عبيدة ولد الحمار واش يقول عن عكرمة، الله لا يوفقه والله لا يبشبش الطوبة اللي تحت قبره. قال لك لما كتبت المصاحف عرضت على عثمان المعفن، هذا اللي حرق المصاحف الأخرى، فوجد فيها حروفا من اللحن. اللحن في اللغة العربية هو الخطأ النحوي. فقال لا تغيرها فإن العرب ستغيرها. قالوا أنا نصلح لكم، أنا جمعت لكم القرآن، جمعوا ترمتكم، اجمعوا ترمتكم، أنا نجمع ونصحح، نكتب فيها الغلطات، صحوها أنتم من بعد. Est-ce que صححتوها؟ ما صححتوهاش، باقي عندنا الغلطات. مانيش أنا مقدام اللي نقول باللي المصحف فيه أخطاء. أي مك، تعرف مك؟ ماشي مك اللي خراتك، مك عيشة، مك الحائض. واش تقول عائشة في قوله إن هذان لساحران وإن هذان لساحرين، والأخرى المقيمين للصلاة والأخرى المقيمون للصلاة، قال كذبك هذاك مليكو بينا. وحتى في هذه إن الذين آمنوا هادوا الصابئون وإن الذين آمنوا هادوا الصابئون، أو تطلعوا ربي وتنزلوا وتهبطكم حور العين، سوتهم قد هيك يشهدوا معاكم وما نقبلكمش باللي صحيحة، واحدة منهم صحيحة يا ولاد القحبة، ما همش زوج، تتمنيكوا بينا. هاي عيشة تقول إب يا ابن أختي إن هذا عمل الكتاب أخطأوا الكتاب. وهي اللي تقول عيشة أبن الرب، يعني مانيش أنا، عيشة تقول إن هذا خطأ الكتاب. هضروا معاها. Non parce que إكرام وشي هو يدخلوا عندك يقول لك القرآن غشاش وهذه صحيحة والأخرى صحيحة وأنتم اللي ما تعرفوش وأرباب اللغة، وهما اللي كاتبين في زب الكتب تاعهم، كاتبين الزبل هذا، هما اللي كاتبينه بيديهم. والاحاديث صحيحه. تقول عيشه تقول لهم القران فيه اخطاء، عثمان المعفن هذا اللي جمع لهم المصحف يقول القران فيه اخطاء، وكلهم يقولوا، كلهم يقولوا، وكل الاحاديث صحيحه. لا يجي يقول لك انتم علاه انا نتحدى ذاك اللي قال لكم نجيب قلم احمر واصححه. مرضي هيدو. ومن بعد انا واش ندير القران بهذاك ايات مكتوب بالعربيه، واش ندير بيه؟ واش نندب بيه؟ عاقل على صوت يا ماني اني زعما ما نعيطش خاطر واحد راقد هنا ما حبيتش نوضو. كون نقلب ال mode هذاك دوك يولي زي اخر. انا كرهنا منهم، كرهنا من ربهم، هذول ما بغاوش يفهموا. لو فرحان، انا عجبني انه فرحان، خليك معانا مقدام، خليك معانا. كيجيو المسلمين الحمير خاوتك قول لهم حنا ارهابيين، فهمتي؟ هذا هو المهمه تاعك واش هي. كي يدخل مسلم حمار مش فاهم الدين تاعو يقول لك الاسلام slip string we are pink we love gay، فهمتي؟ طلعت تقول له يا ولد القحبه نحن ارهاب، نحن ارهاب، قولها له، قولها له، فهمتي؟ هذه انا نحتاجك فيها باش نربيو هذوك المسلمين. انت نقاشك مع زيد سربي هذيك التريكه هذيك، فهمت؟ هذوك ناقشهم. انا دوك انا عرفت بلي راك ارهابي، ولكن est-ce que ارهابي على حق؟ est-ce que متاكد بلي الزباله هذيك اللي راح تموت عليها ولا اللي مستعد تقتل العباد عليها حاجه صحيحه؟ اروح جاي كنا نشرو السليبات تاع عائشه والستيانات تاعها معبين بالحيط، ونشرو حتى slip محمد ما كانش عنده سليبه، ونشرو زب محمد ونشوفو ترى est-ce que هذا دين ولا نكحوكم برك. كي عاد انت ولد المنكوحه ولد الجاريه كيهجموا عليك ولاد القحبه السواعده وليتي مسلم وهزيتي هذاك المسخ تاعهم، هزيتي الاخلاق تاعهم هذوك تاع الزبي والتكفير والخرا والزبل هذاك، وتحب تفرقع في العباد، ولا vraiment كاين حاجه في الدين هذا؟ تقبل النقاش على هذا الاساس؟ تفضل نبداوها. est-ce que محمد مسلم؟ سؤالي ليك، تسمع مقدام ولا درتي روحك لبستي الجيب؟ لبستي الجيب كتهضروا يهضر معكم ابن كلاب كل دير روحكم يا اخي ارهابي. انا ما نسبك، ما نقول كيما قال لك هذاك ندير فيك ندير فيك، على بالي انا ما نوصلك حتى ما توصلني، ولكن ننشروا السليبات تاع عائشه قدام بعضنا. يلا تراش محمد مسلم؟ انت بالك مع اختك عادي تتكلم هكا نقش. تحس فيا محمد، تحس فيا محمد، محمد لي هضر قدام النساء تاعو قدام عائشه. عائشه تقول له يا رسول الله انا حائض، وهو يقول لها قدام الرجال، حتى الرجال شتي عيشه امك، عيشه امك، روح تشوف الاحاديث تاعها واش تروي. تقول لهم هك كان الرسول يقبل ويمص لساني ويباشرني وانا حائض. تقول للرجال الصحابه، روح افتح تشوف جوجل، اكتب كان يقبل ويمص لساني، يخرجك صحيح مسلم. فهمت؟ فهمت؟ قدام الرجال قدام الصحابه، وتقول لهم من املككم لاربه، شكون اللي حاكم زبو كما حاكم الرسول؟ قالت لهم وكان يبوس ويحك والاخر هو صايم، بصح يفريني يفريني ما يفرغش. املككم لاربه، شغل تعرفهم هما اذا باسوا يديروا يفرغوا. شتي القحبه، شتي القحبه، هاي قحبه هاي تقول لي ماني كبينه، تحاسب فيا انا على الكلام تاعي. روح حاسب امك عيشه في صحيح مسلم. والله الا ربيكم يا توليو يا هك يا هك، يا توليو دواعش تخرجوا تتفرقعوا فينا وتهناو من ربكم يكون بالقنابل، يا تكفروا تقولوا واش الزباله هذه اللي ورثناها وحده مزوزه، ما عنديش خيار ثالث. زيد سربيست n'existe pas chez moi. بك برك مرتو. هذا مقداد راهو يحكي معاك في ال room تاع انا ما يحكيش هنا، ونعطيهم الوقت ما يتنقطوا ما والو، هم يطلعوا يخراو علينا وسامعينهم. راح قبيلة واحد اميدوسه جا دخل عندنا واحد جديد خلاص qualité، هذا زعما مسلم زاد في الحدود، نص في الجزائر ونص في المغرب، وما اعترفوش به. قتلني بالضحك فهمتي. ويقرا القران زي اخر، عنده القران تاعو. ما سمعتيش توكسيك انت كيقرا القران؟ سمعتي كيقرا القران؟ لا لا، يقول بسم الله. ما تقوليليش ما سمعتي، انت كي دخلتي متاخرة. يقول بسم الله الرحمن الرحيم، ويقول ها جرنتي غادي يقولوا وحده وحده من راسو فهمتي، ويحس فيها لك هو القران وقوت. هاي ما يشبهش خلاص القران، يقول واحد الكلمات خاطين انا او مسجلوها توكسي كتسمعي. انا عليها بقيت نقول له قلنا القران قلنا القران فهمتي. راحت عمرك خسارة ليليت. ومن بعد جات وحده تهضر en français. واش قالنا؟ مقدام خرج، مقدام هرب، مقدام هرب. شتو مقدام ما قدرش يرد عليا.